السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا شباب، عاملين إيه؟ في الفيديو بتاع النهاردة جايب لكم مكتبة شاملة هتفيد كل مونتير وصانع محتوى. المكتبة دي شاملة 9 حاجات، من أول الترانزيشن وبعدين اللوتس وبعدين الجرين اوفرلاي وبعدين اللينس افكت لحد التايتل باك. فيلا بينا نبدأ بالانتقالات عشان ما نطولش عليكم وقت الفيديو. أول حاجة يا أصدقائي هنشرحها مع بعض هي الترانزيشن. هنفتح الفولدر كده دبل كليك، هنلاقي هنا بروجكت 4K ترانزيشن باك. هنعمل عليه دبل كليك هيتفتح معانا البروجكت بالشكل ده. هنلاقي الانتقالات بالشكل هنا يا اصدقائي بالشكل دوت RGB VHS واللينس سويبس وهكذا. هنلاقي فولدرات كتيره بانتقالات كتيره جدا، انتقالات مميزه وجميله جدا هتدي شكل كويس قوي للفيديو بتاعك. المهم قبل ما نستخدم الانتقالات دي لازم نتاكد ان الايقونه دي باللون الابيض مش باللون الازرق. وبعد كده هنقف بين الفيديوهين، وبعد كده نكبر بالزائد والناقص اللي في الكيبورد عشان نشوف الفاصل كويس، ونكبر الجزء ده من البرنامج. ومثلا هنفتح الار جي بي في اتش اس بالشكل دوت، وهنسحب الانتقالة دي فوق الفاصل اللي بين الفيديوهين. لازم نتأكد كده انها تكون بين الفيديوهين، وبعد كده نشغل الفيديو بالشكل ده يا اصدقائي. ونجرب حاجة تانية من الانتقالات يا أصدقائي. مثلا نجرب هنا في فولدر اسمه السوبر شات. هنفتح الفولدر كده ونختار مثلا الستريتش، هنفتح الستريتش وبعد كده نكبر التايم لاين بالزائد والناقص اللي في الكيبورد. هنفتح كده ونكبر بالزائد، وبعد كده نسحب الانتقالة دي يا أصدقائي بين الفيديوهين بالشكل دوت، بحيث إنها تبقى بين الفيديو ده والفيديو ده. وبعد كده نشغل الفيديو نعمل له بلاي. اللوتس او اللوت دول عبارة عن مؤثرات او فلاتر لونية بتضيفوها على الفيديو، بتغير من الوان الفيديو، بتغير من الحالة او المود بتاع الفيديو. يعني مثلا الصحراء غير الغابة غير الجبل غير المناطق الثلجية. فطبعا انا شرحت قبل كده فيديوهات اتعلمنا مع بعض فيها ازاي بنضيف اللوتات دي على برنامج ادوبي بريمير من جوه. بس طبعا النهارده برضو انا هشرحها تاني عشان اللي ما اتفرجش على الفيديوهات السابقة يتفرج على الفيديو دوت. فهنروح على فولدر اللوت ونعمل عليه دبل كليك، وبعد كده نخش على الفولدر ده. برضو هنلاقي هنا 5 فولدرات: برونز وكرييتيف لوتس وجولد ونايت وستوديو. وطبعا كل فولدر من دول فيهم لوتات جميله جدا، لوتات رائعه جدا هتدي شكل كويس قوي للفيديو بتاعك. فهناخد مثال مثلا على البرونز، وهناخد اللوتات دي كوبي. هنقول كنترول A وبعد كده كنترول C، وبعد كده هنقفل الويندوز ديت ونروح على ماي كمبيوتر او ذيس بي سي، وبعد كده نفتح بارتيشن السي، وبعد كده بروجرام فايلز، وبعد كده فولدر ادوبي، وبعد كده ادوبي بريمير 2023 او 2022 على حسب الاصدار اللي عندكم، وبعد كده فولدر اللومتري، وبعد كده لوتس، وبعد كده كرييتيف، وبعد كده نقول هنا كليك يمين بيست ونقول كونتينيو. اللوتات كده انضافت على البرنامج من جوه، بس طبعا احنا لازم الاول نقفل البرنامج ونفتحه تاني عشان اللوتات دي تسمع. طبعا هي هتسمع في البانل بتاعه اللومتري كلر. لو مش موجود عندكم هنا يا اصدقائي هنروح على ويندوز ونختار لومتري كلر من هنا، وبعد كده هنروح على الكرييتيف. هنلاقي هنا اللوك. المفروض اللوتات اللي انا ضفتها تسمع هنا، بس طبعا انا يعني هجرب ليكم ازاي بتجربوا اللوتات دي. يعني مثلا يعني نختار اول لوت مثلا بالشكل دوت. فاللوت ده مثلا يعني عجبني فانا خلاص بخليه، وبعد كده بروح على الفيديو التاني والونه، اختار لوت تاني مثلا وليكن اللوت ده بالشكل دوت. طبعا انا ممكن يعني اغير في الاعدادات بتاعه اللوت، ازود الساتوريشن اقلل الساتوريشن على حسب الشكل اللي انا عاوز ازود الفيد بالشكل ده يا اصدقائي. وبعد كده يا اصدقائي الجرين اوفرلاي. الجرين اوفرلاي دي عباره عن تاثير بينضاف فوق الفيديو بيديله افكت جميل. فيلا بينا نشوف ايه الجرين اوفرلاي ده. هنقول دبل كليك، هنلاقي هنا فولدرات كده مختلفه فيها كذا تاثير برضو: الفولدر التاني والفولدر التالت. فهنسحب اي حاجه منهم مثلا كده على الفيديو اللي معانا على البروجكت ونحطه فوق الفيديو. وبعد كده هنروح على الافكت كنترول من الاوباستي البلند مود، هنختار سكرين،
وبعد كده ممكن نتحكم في الاوباستي، نزود نقلل بقى زي ما احنا عاوزين. التأثير هيبقى شكله عامل ايه على الفيديو. هنمسح التأثير ده وهنشتغل بتأثير تاني بس على فيديو تاني، على الفيديو اللي هو البلاك اند وايت دوت. هنجيب مثلا حاجة من فولدر تاني بالشكل ده، وهنسحب كده يا اصدقائي على البروجكت اللي معانا فوق كده. وبرضه هنروح على الاوباستي في البلند مود ونغير السكرين، ونغير برضه من الاوباستي، ممكن نزود ممكن نفتح، يعني زي ما احنا عاوزين. الدرجة بنوصل الدرجة اللي احنا عاوزينها يعني في الفيديو. وبعد كده يا اصدقائي هنتعلم ازاي نضيف اللينس افكت على الفيديوهات. هنفتح الفولدر كده، هنلاقي هنا 20 لينس افكت مميزين جدا. هنسحب او هنشد كده اي لينس افكت من دول، مثلا وليكن لينس افكت رقم 9 دوت على الفيديو اللي معانا بالشكل ده يا اصدقائي، ونحطه كده على اول الفيديو فوق الفيديو. وبعد كده نتاكد ان احنا عاملين كليك على اللينس افكت مش على الفيديو، على اللينس افكت. وبعد كده هنروح على قائمه الافكت كنترول، من الاوباستي هنروح على البلند مود، نختار من نورمال لسكرين. وبعد كده نشغل الفيديو بالشكل ده يا اصدقائي. تأثير جميل جدا للفيديوهات، وخاصة فيديوهات الزفاف وفيديوهات العرايس. وبعد كده يا اصدقائي هنشرح الداست ترانزيشن. دي انتقالات جميلة جدا ومميزة جدا، بس مختلفة طبعا عن الانتقالات اللي انا شرحتها في اول الفيديو. هنروح على الفولدر كده ونفتحه، هنلاقي هنا 12 داست ترانزيشن. اهم حاجه يا اصدقائي لازم نقف بين الفيديوهين بالشكل دوت. وبعد كده نروح مثلا هنسحب مثلا اللي هي رقم 2 ديت بين الفيديوهين بالشكل ده. لازم نخلي هنا تكون في المنتصف بالظبط. وبعد كده نروح على السكيل، نكبر الترانزيشن على قد الفيديو. وبعد كده نروح على الاوباستي ونختار من هنا من البلند مود سكرين. بعد كده نشغل الفيديو بالشكل ده يا اصدقائي. انتقالات جميلة جدا يا اصدقائي، مميزة جدا. نجرب حاجة تانية، هنمسح دي ومثلا بنسحب اللي هي الداست ترانزيشن 12 ونحطها بين الفيديوهين بالشكل ده، ونقف عليها كده، ونروح على البلند مود في الاوباستي من الافكت كنترول ونختار السكرين. وبعد كده نشغل الفيديو بالشكل ده يا اصدقائي. وبعد كده هنروح على الديرت افكتس، هنعمل عليها دبل كليك بالشكل ده. هنلاقي هنا 4 ديرت افكتس، 1 و2 و3 و4. هنشد اي تأثير من التأثيرات دي على الفيديو اللي معانا في المشروع، وهنحطه فوق الفيديو. ونتأكد يا أصدقائي إن إحنا عاملين كليك على التأثير دوت. وبعد كده من افكت كنترول هنروح على الأوباستي، من بلند مود هنغير من نورمال لسكرين. وبعد كده نشغل الفيديو بالشكل ده يا أصدقائي. تأثير جميل جدا، هيدي شكل كويس قوي للفيديو بتاعك. وبعد كده يا أصدقائي هنروح على البارتيكلز. البارتيكلز دي فكرتها زي فكرة الديرت افكت والداست ترانزيشن واللينس افكت. هنقول دبل كليك على الفولدر، هنلاقي 39 بارتيكلز. فهنسحب اي حاجه من الحاجات دي على الفيديو اللي معانا، وليكن اللي هو رقم 35 بالشكل ده يا اصدقائي، وهنحطه فوق الفيديو. ونتاكد يا اصدقائي ان احنا عاملين كليك على التاثير دوت. وبعد كده نروح على السكيل بحيث نكبر الحجم بتاعه بحيث انه ياخد حجم الفيديو. وبعد كده هنروح على الاوباستي من هنا على بلند مود، وبعدين نغير من نورمال لسكرين. بعد كده هكبر حجم الشاشة عشان التأثير يبان. وبعد كده نشغل الفيديو بالشكل ده يا أصدقائي، هنلاقي التأثير باين في شكل دوائر خفيفة. طيب التأثير ده يا أصدقائي برضو هيشتغل على الصور. فأنا جايب الصورة هنا هنطبق عليها التأثير ده. فهنعمل كوبي للتأثير دوت، هنقول كنترول، هنقول الت سوري، هنقول الت ونسحب التأثير ده. وبعدين برضو هناخده كوبي تاني مرة بالشكل ده يا أصدقائي. وبعد كده هنشغل من هنا، وهكبر الأول حجم الشاشة ونشغل. التأثير باين في الصورة أكتر من الفيديو لأن الصورة ثابتة، فالتأثير باين بالشكل أهو، اللي هي الدوائر الصغيرة اللي بتتحرك دي. وبعد كده يا أصدقائي هنروح على التايتل باك، هنقول دبل كليك. وبعد كده هنلاقي تايتل باك للافتر افكت والبريمير برو. فاحنا موضوع الفيديو بتاع النهارده البريمير برو، فهنقول دبل كليك
هنلاقي هنا سينماتيك تايتل، وهنلاقي هنا لور ثيرد مورجت. فهنفتح البرنامج عشان نعرف بنضيف الحاجات دي ازاي جوه البرنامج. هنروح هنا على الاسينشال جرافيك، لو مش لاقيناها هنا يا اصدقائي هنروح على ويندوز ونختار اسينشال جرافيك من هنا. وبعد كده هنروح على الثلاث شرط دول، وهنقول مانج اديشنال فولدر، ونقول اد، ونختار الفولدر اللي موجود هنا يا اصدقائي. مثلا هنفتح من هنا، وبعدين هنروح في المكان اللي احنا حافظين فيه الفولدر بتاعنا، وهنقول هنا سينماتيك تايتل، ونقول سيلكت فولدر. بس انا اوريدي انا ضايف الحاجات دي قبل ما اسجل الفيديو دوت. فطبعا هي الحاجات هي موجوده هي اصدقائي معانا. سينماتيك تايتل يعني عناوين سينمائيه جميله جدا، هتفيدكم في الانتروهات، هتفيدكم في الفيديوهات اللي هي الدعايه والاعلان بتاعتكم. بعد كده يا اصدقائي هنختار مثلا السينماتيك تايتل رقم 18، وهنسحبها كده على التايم لاين. وبعد كده هنروح على السكيل ونكبر حجم التكست. بعد كده نغير مثلا في الكلام دوت، ممكن نكتب ميزو نجم. وبعدين نعمل كليك بره كده، فالنص هيتغير او التكست هيتغير. بعد كده على الفيديو فيلم ميكر دي هنغيرها ونقول فوتوغرافي. بعد كده نعمل كليك بره برضو، فالنص هيتغير. فهنغير مثلا اللون ده مثلا للون الاسود، اللي هو اللون الخلفية بتاعت فوتوغرافي. بعد كده نغير مثلا الالوان دي بقى للون مثلا الازرق دوت، النص بتاعت فوتوغرافي. وبعد كده النص الكبير بقى نغيره مثلا للون اللي هو الاورنج دوت، بالشكل ده يا اصدقائي. وده كان السينماتيك تايتل، او كانت السينماتيك تايتل. وهينطبق طبعا يعني كل التغييرات دي هتنطبق على كل السينماتيك تايتل الموجودة هنا. وطبعا برضو هتنطبق على اللور ثيرد مورجت، اللي هي الحاجات دي كلها اللي هي ال 28 ايتم. فهتنضاف بنفس الطريقة، وهيتم التعديل عليها بنفس الطريقة. وبعد كده يا أصدقائي هنشرح مكتبة الصوتيات، ودي آخر حاجة في الفيديو بتاع النهاردة، وأنا اتعمدت إن أنا أسيبها في آخر فقرة عشان ما فيهاش شرح كتير. فهندخل على الفولدر دبل كليك، هنلاقي فولدرات كتيرة فيها أصوات ممكن تستخدم في اللوجوهات، في الانتروهات، في الدعاية والإعلان، في أصوات المسدسات، أصوات البنادق، اصوات كتير جدا، زومبي، حاجات كتير جدا هتستخدم في المونتاج على برنامج البريمير او برنامج الافتر افكت. وطبعا اي ساوند من دول يعني طريقة اضافتها سهلة جدا. هنسحب مثلا اي ساوند وهنحطه بقى تحت الفيديو ومش فوق الفيديو. يعني اي حاجة كنا بنحطها فوق الفيديو اذا كان لينس افكت او انتقال او اي حاجة، لكن دي تحت الفيديو بنضيفها كده ونشغل كده بالشكل ده يا اصدقائي. طبعا ده افكت مش مناسب للفيديو دوت، بس انا بوريكم طريقه اضافه الصوتيات ازاي على برنامج ادوبي بريمير. وبرضه برنامج الافتر افكت بيبقى تحت الفيديو او تحت الصوره. انا كده خلصت الفيديو بتاعي، يا رب الفيديو يكون سهل وبسيط ومفيد. ويا ريت الناس تدعمني بالسبسكرايب واللايك والشير وتفعل زر الجرس عشان يوصل لها كل جديد منا بنقدمه ان شاء الله. تحياتي ليكم، كان معاكم معاذ نجم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.